ولكن الا ابتعد لفترة مثلا كيف قال السي عادل. الصوت problème technique، الصوت. انا كتسمعوني؟ كنسمع راسي. انا كنسمع. قولي دنيا، قولي. ما عندي l'écho في ودني تعود. أصلاً. قولي دنيا. ويلي على قولي اه. لا. وجي من نيتك؟ لا، لا. تقولي اه. جيبوا هو يقاد الصوت هنا. نوقفوا غير 2 secondes، نشرب الماء باش قولي ما اه. خاطرين ما كنصوروش. صافي، كتاخذ الشباكيه ولا كنصور نجيب لك هكا. هذا راه كياكل الشباكيه، لا كنصوروا ولا ما كنصوروا. قول لي والله الا ديما منين ندخل. C'est bon، c'est bon. دابا دنيا دنيا. اه. غير دوي. اش غادي نقول؟ واخا essai son إيه، قلت لك مزيان. الاعتزال ماشي مزيان. بحال كتسمع، كتسمع. يلا، c'est bon. اكثر من هذا الشيء جاني صوتي كنغوت بزاف. قلت لك الاعتزال ماشي ان شي حد يطلب منك تعتزل. C'est bon. ممكن تعتزل. يلا يلا، c'est bon، c'est على الخاتم. C'est bon. قلت لك الاعتزال مثلا كتقول كيفاش ما نحركش ايدي؟ ما فهمتش انا، كتسوشي الميكرو، ما كتسوشي الميكرو ولا والو، بعيد عليها. ما rien، ما يمكنش ما نهضرش بيتي. هذا هو ما كانش عندك ال retour يمكن. تسمعي؟ قولي اه. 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 حلفوا تيقولوني ديك اه هذا. يلا. واش بغيت تعتزل؟ ماشي هي تطلب مني. بركة انت على ديك الشباكيه ساليتيها، بركه. يلا عاودوا. طرح سؤال عليا. شنو بالنسبة لك بغيت الا قال لك تعتزل، تعتزلي؟ coupe. قالت لك دايرة نساء. قلت لك لا، غوتي غوتي. ويلي على غوتي، غنغوت اكثر من باغي تجهلني. قلت لك واخا واخا، دنيا عارف باش يسمعوا. واش كديروا هكا les sessions؟ با ويلي والله ويلي. دنيا بوتازوت. ويل الشيطان. شاركتي معنا في كاميرا خفيه. شوف، فريق ديال رشيد شو قرر انه يدير كاميرا خفيه. حرام عليكم. ولكن ما شعلتي ما والو. قلنا غتشعل دنيا، تقول لكم ما شفتي ما. عرفتي شنو عجبتني؟ حرام عليكم. عجبني الحال فاش قلتي لي واش انت معانا ولا ولا معانا انا. هذا راه le tic ديالي في.